السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله جيت واحد الفيديو واحد اخر، نتمنى يعجبكم. هاد الفيديو غندير فيه البريوش، بريوش بالدقيق بلا زبده، كيجي هشيش وزوين، وغندير فيه جوج الاشكال بعجينه وحده. لهاد البريوش كنحتاجو دقيق force، واحد الخميره حمراء، كاس صغير ديال السنيده، وكاس صغير ديال الزيت، وخميره معجونه، وجوج بيضات، والبيض ديال وحده باش غندهن هادي غندهنو بها، وشوية ديال الملحة، وشوية ديال الحامض محكوك، وشوية ديال النكهة ديال الحامض شي معلقه، ونص يترو ديال الحليب دافي باش غادي نعجنو. نبداو على بركة الله. درت الحليب هنا، داك نص يترو د الحليب غنضيف عليه الخميره، هاد البريوش هذا ما نحتاجو لا ندلكوه لا حتى حاجة، يدار غير بالمعلقه تيجي خفيف وهشيش. وهذه هي وقته ديال المدرسة ديال الدراري. نزيد سنيده، غنحرك تذوب هذيك الخميره، ونزيد عليها البيض، نزيد الكاس ديال الزيت، ونزيد الحامض محكوك، قشرة ديال الحامضه محكوكه، نزيد الروح ديال الحامض. اللي ما بغاش يدير قشرة ديال الليمون والروح الحامض يدير واحد فانيا، النكهة تتبقى على حساب كل واحد. ونزيد شوية ديال الملحة، ونزيد دقيق شوية بشوية. بسم الله. نزيد ديك خمارة حمراء، ونحرك. من بعد ما جمعتها تتبقى هكا جارية، ما كتحتاج لا لعليك لا حتى حاجة، نجمعوها غير بالمعلقه تجي هكا مطلوقه. نديروا لها شوية الزيت من الفوق ونخليوها تخمر. نغطيوها نخليوها تخمر ونتلاقاو. من بعد ما خمرات لينا العجينة، خمرات مزيان، كنجمعوها نخرجوا منها الهواء. قسموها على جوج، نخدمو هاد النص، نقسموها طريفات صغار الحجم اللي بغيتو. بغيتيهم كبار بغيتيهم صغار اللي بغيتو. نديرو شوية الزيت ونجمعوه. نقطو طريف الشكلاط ونديروه في وسطها بحال هكا. نقطو شي لاطه مدهونه بالزيت ونحطوها هكا. نبقى هكا حتى نسالي. الشكل الاخر غنديرو des boules بحال هكا. هكا نديرو بحال هكا. نديرو على شكل سيجار ونلويهم هكا، تيجيو طوال بحال هكا. نقطو واحد اللاطه مدهونه بالزيت ونحطوهم فيها. واحدة اخرى. هكا نبقى هكا حتى نساليت الكرات ديالي. من بعد ما خمرنا البريوش ديالنا، درت البيضة هنا، صفر ديال البيضة مع شوية ديال النسكافيه، غندهنوهم. ونزينوه بشوية ديال الزنجلان محمر. مزيان تيبقى على حساب كل واحد، يمكننا نزينوهم باش ما بغينا، يا بكاوكاو يا بالخشخاش اللي كان اللي موجود عندنا في الدار نديروه. ودابا ندخلوهم الفران. من بعد ما خمرنا الشكل الثاني ديال البريوش، كندهنو بالبيض حتى هو. نزوقو حتى هو بالزنجلان. وندخلو الفران. البريوش ديالنا ها هو وجد، كيجي خفيف وهشيش، كيصلح للوليدات. البريوش الثاني ها هو، عجينه وحده درنا جوج اشكال، حتى هو كيجي هشيش. نتمنى يعجبكم، كنتسنى التعليقات ديالكم. نتمنى تجربوه ويعجبكم، وبالصحه والراحة. الى فيديو واحد اخر ان شاء الله.